صوت الأذان يرتفع من إحدى المآذن في السويد. للمرة الأولى تسمح السلطات السويدية برفع صوت الأذان من مكبر صوت على المئذنة. هذا يوم عظيم، من الرائع أن تسمع صوت الأذان. هذا شعور رائع الذي تحس داخلك عندما تسمع صوت الأذان. وتشير بعض التقديرات إلى أن عدد المسلمين في السويد يصل إلى نحو 570 ألف نسمة، معظمهم من أصول شرق أوسطية، خاصة من العراق وإيران والصومال.